عمان. وفي سلطنة عمان مشاهدينا تنتشر المساجد الأثرية في كل ولاية تقريبا، ومراسلتنا وهبة بوحليس زارت إحداها وعادت إلينا بهذا التقرير. نتابع. في قلب ولاية نزوى العمانية تعلو أسوار جامع سعال التاريخي الذي بني في السنة 8 للقرن الأول الهجري في عهد الإمام السلط بن مالك الخروصي. تبلغ مساحة الجامع 400 مترا وارتفاعه 8 أقدام، وقد تم بناؤه بالحجارة والجص ليصبح بذلك واحدا من أقدم مساجد السلطنة. يعد هذا الجامع معهدا دينيا تعقد فيه الحلقات الدينية وجلسات الذكر، وقد تخرج منه عددا من العلماء العمانيين. ليس بعيدا عن جامع سعال يتوسط مسجد اليعاربة واحات بركة الموز والأفلاج المائية. بركة الموز هي منطقة سكنية تابعة لولاية نزوى أيضا، وقد بني هذا المسجد في القرن 11 هجري من قبل الإمام سلطان بن سيف اليعربي. مسجد اليعاربة بتاريخه ونموذجه المعماري الممتد لأكثر من 300 عام عايش حقبا طويلة من التعايش والتسامح الذي تعرفه السلطنة منذ أعوام طويلة وإلى يومنا هذا. وهبة بوحليس، العربي، من سلطنة عمان.